بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 يا الله يا الله. الله يا غني يا حميد يا رشيد يا الله. الله يا مبدئ يا معيد يا الله. الله يا عزيز يا مجيد يا الله. يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم. يا بصير يا بصير يا بصير يا بصير. يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن. يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم. يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا غفور يا شكور. يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا رب يا غفور. يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا الله يا شكور. يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا كبير يا رب. يا جليل يا الله يا كريم يا الله. يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله. يا الله يا جليل يا الله يا جليل. يا الله يا كريم يا الله يا كريم. يا الله يا رقيب يا الله يا رقيب. يا الله يا مجيب يا الله يا مجيب. والله يا قادر يا مقتدر يا مقدم. والله يا ظاهر يا باطن يا مؤخر. والله يا فاطر يا بارئ يا مصور. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الله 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 يا الله يا الله. الله يا غني يا حميد يا
الله يا مبدئ يا معيد يا الله. الله يا عزيز يا مجيد يا الله. يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم. يا بصير يا بصير يا بصير يا بصير. يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن. يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم. يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا غفور يا شكور. يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا رب يا غفور. يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا الله يا شكور. يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا كبير يا رب. يا جليل يا الله يا كريم يا الله. يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله. يا الله يا جليل يا الله يا جليل. يا الله يا كريم يا الله يا كريم. يا الله يا رقيب يا الله يا رقيب. يا الله يا مجيب يا الله يا مجيب. والله يا قادر يا مقتدر يا مقدم. والله يا ظاهر يا باطن يا مؤخر. والله يا فاطر يا بارئ يا مصور. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.